مدينة السجانة من أجمل المناطق السودانية التجارية اللي كانت بتعج بالحركة، الناس الطيبين، الميكانيكية الشغالين، الناس الداخل على السوق العربي، كل زول يكون مشغول في همه وفي شغله. الصينية هناك اللي على الجنب اللي شايفينها دي كانت ما بتكون فاضية من الناس. معظم الحفلات والهيسات والمواصلات اللي بتجي ماشية الكلاكلة الناس بتلقاهم واقفين هناك منتظرين يركبوا ويمشوا لأهلهم. الطريق والسكة دي ما كانت كده، كانت مليانة تفاصيل جميلة، كانت في أسر كثيرة وكانت في ناس عايشة هنا، لكن ده الدمار اللي خلفته الحرب ودي الأوجاع وده مال ناس سودانيين كتار ضاعوا هم هسي في الغربة البعيدة. زمان كانوا تجار وكانوا شغالين ما شاء الله والحال ميسور، لكن الآن ضاقت بيهم بلاد الغربة. إن شاء الله يا رب تعودوا تاني، تعود السجانة ويعود السودان زي ما كان وأروع. وتذكروا دايما إنه نحن اللي بنبني المكان، ما المكان اللي بيبنينا. الطبيعة الجميلة دي بكل المناظر اللي فيها وبكل الحاجات الحلوة، مهما قست الدنيا أو مهما كانت الأوجاع كثيرة علينا، في النهاية ده نهاية المطاف وفي مسيرة تانية راجيانا.